غادي نبداو على بركه الله. غنشارك معكم في هذا الفيديو هذا الحصه اللي كندير اللي عباره على ديجا بسطيله. غنشارك معكم في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله، ولكن قلت علاش ما نشاركش معكم هاد التحليه ديال الحامض اللي كتجي صراحه بنينه وزوينه. بالنسبه للمقادير عندنا هنا غنصوبوا اول حاجه لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير اللي كنحتاجوا فيها 4 لتر حليب، يعني تقريبا كاسونس ديال العنبه، مع واحد المعلقه كبيره ديال السكر، Alors, entre la taille, la guise. شو بيستغنى مثلا يجي يقول لي مسحت نسيت. نزيد بها غير صافي صافي تفضل. هنا غندير غير معلقه كبيره ديال السكر، حيت ديجا غتكون لا كريم حلوه، فبغي باش نتوازنوا هكا في الحلاوه. وغندير 2 معالق كبار ديال لا كريم باتيسير. غنحركوا هاد الخليط مزيان. وغنديرو فوق البوطي عقد على عافيه منينه. هاد اللحظه هادي غادي ندوزو لهذا كريمو سيترون اللي غنحتاجو فيها 2 اصفار بيض، مشك 2 اصفار بيض، مع 50 غرام ديال السكر. ميزان ديروا الحساب راسنا. تقريبا غنخدمو هنا على بحال هاد الطريقه ديال لا كريم اونغليز، غير لا كريم اونغليز كتكون شويه سايله، هادي غتكون شويه عقده، ونديرو فيها الجيلاتين باش نديروهم هكا الخونفليفيغين باش يبقاو شادين. الوقيته اللي كنقشرو هكا بالكريمه. غنخلطو هاد العناصر مزيان. غنحاولوا نضربو حتى يمشي الخليط كيبان شويه. انت الميكسر محتاج هاهي شتو. في هاد اللحظه هادي عندنا هنا قشور حامضه وكاس اونس ما بين، الا كان الحامض يعني موجود وكيعطيك غديري كاس ديال الحامض وكاس ديال الماء، وعلى حساب العدد الاشخاص اللي غادي تحطي فيهم، يعني غتحضري لهم التحليه. انا هنا درت قشور حامضه باش يعطي داك المذاق ديال سميتو، حيت انا ما درتش فاني، يعني الحامض راه كيحيد ديك الزفوريه تاع البيض. ودرت هنا كاس الا ربع ديال الحامض كونسونطري،
وكملت بواحد كاس الا ربع ديال الماء. انا عمرت الحامض حتى لهنا، ها عمرت الحامض حتى لهنا. الماء كملت هنا حتى الفوق بالماء وعاد عمرت النص، بحال يعني في نفس القياس باش تزعموا كاس ونص كاس وربع تقريبا كاس ونص. حيت كملت انا باش نجي في هاد اللحظه هادي غنزيد معلقه كبيره ديال المايزينا. لا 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 كتسمعي لا كتسيبها شي عنوان وما حرص قلت لك كاس الحمض يعمر كاس الليمون لومان الا جاب الله هي موجوده اش يقول لها موجود الحامض. معلقه كبيره عامره ديال المايزينا. حاولوا تخلطوها مزيان باش ما تخليش فيكم من تحت. هاد اللحظه انا غنرجعها للكاسرون وغنديرها تعقد فوق البوطه. كتعقد عاد نزيدو عليها ورقه الجيلاتين. من بعد معقد الكريمه ديالتي واش غتبان لكم ولا لا. كنديرها على ما تعقدوهاش بزاف باش دغيا ما تجمدش معاكم وتصدقوا محشره في هذا. انا زوج ورق ديال الجيلاتين اللي غنعصرهم مزيان من الماء. ونحركهم. يعني كنحركو كنتاكدوا باللي الجيلاتين ديالنا راه داب. على هاد الطريقه ما عرفتش واضحه لكم حتى نتوما. انا كنهضر مع جوج، كنهضر مع الكاميرا وكنهضر معكم. كنساول باش يكون صنعتو تبع معلقه ماشي غندير لها بحال هكا هنا. بي كويسون إلا يعمل دور تاع الكوزينه إلا سكالوت كويست تضمن ساكت التفوس ترش ندوز كيكه. هذا الكيسان بيودا نجات ما قلتلكش نختار البحين الناس كانوا سلسلينو ملكه ساعات ندير
غنحاول نخوف الكيسان وما نروونوش الجناب. انا غندير حساب 2 معالق باش يكفينا. نتوما كتحكموا على بغيتو الديكور، يعني كتميلوا بلاطو د البيض كتهزو كتميلوا فيه الكيسان وكتخويو، يعني كيعطيكم. انا درتو هكا سامبل باش يعني في الدار نتوما كتلعبوا على غنحطو دابا هذا في الثلاجه حتى يبرد مزيان، عاد نجيو بما نصوبوا الكريمه ونكملوا. ها لا كريم باريسير ها هي. غنحاول نخدمها مع الطريف ديال تقريبا معلقه ديال الزبده باش غير تجمدها لي دغيا. عقلوا على هاد الكريمه مزيان هادي راه كنوضفوها بزاف د الحوايج. هاي دابا غنحطوها جانبا. بالنسبه لاكريم غنديرو 4 لتر ديال لاكريم ياك. 4 لتر ديال لاكريم فريش تكون بارده. فيها السكر ولا فيها السكر؟ لا هذه مسوسه. هذه انا غندير لها شويه ديال السكر. الا كانت هولالا ما كتزيدوش السكر. الا كانت هولالا كريم هولالا ما تضيفوش السكر ديال العبار. ديال العبار. ديال العبار لا ديال العبار كتكون مسوسه. تقريبا غندير 2 معالق كبار ديال سنيده.
من بعد ما طلعت الكريمه ديالتي غنضيف عليها لا كريم باتيسير. وكترجع كتولي كريم دبلومات. هاد الكريمه هادي راه يمكن لك تعمري بها اي كريمه، غير تزيدي عليها بحال تزيدي عليها حك ديال الجبان، ماسكاربون، وتعمري بها لي طاغت هكا لي جينو، شحال من حاجه غنخدموا بهم ان شاء الله. عرفتي الكريمات اللي دارهم 80 درهم صالون روما. ثمن زينه، ثمن زينه المحاريسي زدين. عرفتي زاد العباره دائما انا حسيت نتاوي ولكن ما قلت ستي هكا والله لا تنتج كسائر مش متحقق ما وتا من جمع الشونتي هادي الشونتي تتلف انتي سألي نجمعو كل ها نتوما الكريمه ديالتي من بعد ما وجدات غادي نبوشو بها لهذا لي فيغين ديالي. نسيت البقال مزيان. شكون هو اللي نعطي غمان غير وين دوي كاين انا مسالي نعسي زوين. يلا باي والله لا زوين غتجي باقيلو ونتلاقاو في التقديم النهائي.